السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم زكريا بويشة. في هذا الفيديو غادي نكملو كور ديال جينيراليتي سور لي فونكسيون. كنا شفنا في المرة السابقة هاد الفقرات اللي هنايا كاملين، درنا لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال كيلكو فونكسيون فيزوال. في هاد الفيديو غادي نتعرفو على لا فونكسيون اللي هي لا بارتي اونتيير، هي دالة جديدة غتكونوا فايتين شفتوها في الدرس ديال لي زونسومبل لي زابليكاسيون، حيت لا بارتي اونتيير هي سي اون ابليكاسيون و سي اون فونكسيون، حيت فونكسيون هي ابليكاسيون ولكن ماشي اي ابليكاسيون، سي اون فونكسيون. بكل بساطه بعجاله غندوزو لهاد البارتي اونتيير حيت ديجا هضرت عليها. الا كان عندنا اكس ان نومبر غيال، شنو هي لا بارتي اونتيير او الجزء الصحيح؟ هذه سميتها داله الجزء الصحيح. الجزء الصحيح ديال واحد العدد حقيقي شنو هو الجزء الصحيح؟ بكل بساطه الجزء الصحيح هو مثلا عندنا 4.2. شوفوا هنا 4.2 شنو الجزء الصحيح ديالها؟ هو 4. ولكن باش ما تدوخوش حيت عدد السالبه تقدر تقول مثلا هنا الجزء الصحيح ديال ناقص 3.75 راه ماشي هو ناقص 3، هو ناقص 4. علاش؟ شوفوا الديفينيسيون. بارتي اونتيير ديال اكس هي اكبر لو بلو غران اونتيير ريلاتيف ان كي est inférieur ou égal à x. هي اصغر. دابا الجزء الصحيح ديال واحد العدد اكس غيال هو اكبر عدد نسبي. ما معنى النسبي؟ اللي كاين في زد ريلاتيف اونتي ريلاتيف، اكبر عدد نسبي صغر منه. مثلا هاد ناقص 3.75 شنو هو اكبر عدد نسبي صغر منه؟ هو ناقص 4. اكبر عدد نسبي صغر منه، ولكن ناقص 3 ماشي صغر من ناقص 3.75. هذه الديفينيسيون اللي تخدموا بها. الا جيتو وشفتو في يعني في التمثيلات، درنا تمثيل مبيان ديال هادشي هذا، اولا مثلناه في لا دغوات غيال. فانتم لاحظوا معايا، نعطيكم امثله. مثلا عندنا هنايا 0 مثلا 1 2. مثلا هذا 1.5 راه او ديال 1.5 لان الجزء الصحيح بحال كنديرو اف دو اكس، اف ديال 1.5. هاد الاف كنسميوه او لان لا بارتي اونتيير بسبب او. شنو هادي؟ هي 1. علاش؟ لان 1 شوف 1 هو اكبر عدد صغر من 1.5، اكبر عدد صغر من او يساوي 1.5. لو بلو غران اونتي انفيريور او ايغال ا 1.5. مثلا الا جيت عطيتك مثلا هذا ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3، مثلا جبنا ديك ناقص 3.75 كاين هنايا، هذه هي ناقص 3.75 تقريبا. هذه شنو هو اكبر عدد صغر منها؟ اللي صغر منها هو ناقص 4 ماشي ناقص 3. دونك او ديال ناقص 3.75 هو ناقص 4. دونك عقلوا مزيان لا ديفينيسيون. ماشي شي حاجه تخلعوش، شي حاجه ساهله لا فونكسيون بارتي اونتيير. دونك كنوطيوها او دو اكس اولا اكس اونتر كروشي، اكس بين معقوفتين، جوج كروشيات بحال هكا. دونك وكتشوفوا امثله اخرى غتطبقوا عليها لا ميم ديفينيسيون وغادي تلقاو لا بارتي اونتيير. مزيان. عندنا واحد لي بروبوزيسيون مهمين، هما هاد انه لكل اكس من ار عندنا اكس كبر من او يساوي لا بارتي اونتيير ديالو وصغر قطعا من لا بارتي اونتيير ديالو بلس 1. وكذلك عندنا او دو اكس سوبيريور ستريكتومون اكس موان 1 انفيريور او ايغال ا اكس. هاد الجوج مهمين وملي تخرجوا بهم التمارين وبزاف ديال الحاجات. عقلوا على هاد القضيه مزيان. دونك بروميير بروبوزيسيون غنهضر عليها شويه باش نزيد نفسرها لكم اكثر. دونك بالنسبه للعلاقه الاولى هي هذه. غتلاحظوا ديما انه على حسب الديفينيسيون اللي عندنا على لا بارتي اونتيير هي اصغر عدد نسبي من اصغر ولا اكبر عدد نسبي صغر من اكس، يعني هي صغر من اكس او تساوي اكس، صغر من او يساوي اكس.
في الديفينيسيون كاينه او يساوي اكس. دونك راه او دو اكس اكيد غتكون صغر من او يساوي اكس، اكيد هذه بالديفينيسيون. و اذا شدينا او دو اكس وزدنا لها واحد اكيد غتكون كبر قطعا من اكس، لانه الا شدينا اصغر مثلا نشوفوا معايا الامثله اللي عندنا هنايا. اذا شدينا مثلا 1.5 يعني او ديال 1.5 اللي هي واحد وزدنا عليها واحد تولي جوج، وجوج راه كبر قطعا من 1.5 صافي. دونك اقرأوا على هذه. وكذلك البارتي اونتيغ، هادشي كاين البارتي اونتيغ دو اكس راها صغر من اكس وكبر قطعا من اكس عاوتاني ناقصنا منه واحد، ناقصنا واحد غنفوتوه. دونك هاد جوج علاقات عقلوا عليهم، ils sont vrais pour toute x dans R، صحاح لأجل جميع الأعداد الحقيقية. بالنسبة لهاد الثانية عندنا لا كان او دو اكس او دو اكس هي اكس إلا كان اكس ابارتيان زد. مثلا او ديال 3 هي 3 لأنه أكبر عدد نسبي صغر من أو يساوي 3 هو 3. داكوغ، وهادشي صحيح بالنسبة لكاع الأعداد اللي كاينة في زد. دونك هنا كاين تكافؤ، إلا كان اكس في زد الوغ راه البارتي اونتيغ ديالو هي نفسه، وإلا كان شي عدد البارتي اونتيغ ديالو هي نفسه هادشي كيعني أن هذاك العدد هو عدد نسبي أو العدد الصحيح نسبي ان نونتي ريلاتيف. مزيان. عاوتاني إذا لكل اكس من ار لكل ان من زد راه البارتي اونتيغ ديال اكس بلس ان هي البارتي اونتيغ دو اكس بلس ان صافي. كيفاش مثلا عندنا مثلا بغينا نديرو بارتي اونتيغ ديال 1.5 زائد 3، نقدروا نديرو حيت بان البارتي اونتيغ ديال 3 هي نفسها، فنقدروا نديرو سي لا بارتي اونتيغ دو اكس ديال 1.5 زائد بارتي اونتيغ ديال 3 داكوغ. نقدروا ولكن خص هذا يكون من زد، ركزوا معايا على هذا الشرط هذا داكوغ. دونك هاد 3 ديال لي بروبوزيسيون مهمين بزاف، غيعاونوكم في التمارين اللي فيهم هاد الدالة هادي اللي هي دالة الجزء الصحيح.